من اول محل الاخير محل، كل عائلة كل نفر المفتح بذمته 4 نفرات 5. هسه من راح نشيل هذا ابو المحل وين يروح؟ انت شايله بس طي بديل. منين تجيب هاي شبابنا عطاله بطاله؟ يروح يذبح يقتل، رواتب ماكو، كهرباء بفلوس، سحب كله بفلوس، مي بفلوس، العالم منين يجيب؟ انا هسه بقال اعرف بالسوق، مو تقول خارج السوق اعرف، انا بقال بالسوق اعرف وضعية العالم كلها. هسه اي مواطن يقول شغل ماكو، فوق الشغل ماكو، فوق الضيم على الشعب العراقي. يجي ابو البلدية ارباحه بتدحش بالليل، يريد يفلش العالم، العالم مين يجيب؟ مين تجيب؟ بس قل لي مين تجيب؟ مين تجيب؟ مين تجيب؟ قل احكي وياي يلا، مين تجيب؟ الناس تطلع عن الطريق؟ عمي انا هسه ما عندي وين اروح؟ الله وكيلك يجي راي الشهر مال السحب في ربذاني، مو بس اني، كل الشعب العراقي، شبابنا حطاله بطاله بمحل التعويض، شبابنا حطاله بطاله عمي. يبوك ليش تبوك؟ يا ابو ماكو شغل، سحب بفلوس، كهرباء بفلوس، مي بفلوس، العالم 3/4 العراق، الشعب العراقي قاعد ايجار، مين تجيب العالم؟ قل لي مين تجيب؟ العدة يقول لك والله خلي يصير كيلو تمن ب 3000، خلي يصير ب 3000 عده، بس ما عده شلون بالله؟ قل لي يلا مين؟ يلا احكي وياي، من المسؤول عليه؟ من المسؤول عليه؟ انت يا انا، بس قل لي يلا من المسؤول عليه؟